السلام عليكم، شلونكم؟ يا رب تكونون بخير وسلامة. اليوم جيت لكم بفيديو جديد، وهاي الفيديو طبعا كنت أنا مصورتها بوقت الصيف، فبقت يعني عندي وما نزلتها، وهسه صارت القسمة حتى ننزلها. وبهذا الفيديو حبيت أشارككم بالغابات اللي عندنا شنو نوعية الأشجار الموجودة بيها. يمنا اكو هواية انواع من الفواكه، اشجار الفواكه اللي موجودة بالغابة، ومن اكثرها يعني اللي موجودة اكو مساحات هواية من الغابات هي بس شجرة البندق، وعندنا مساحات مثلا من شجرة الكرز، واكو همين عندهم التفاح. طبعا اكو هواية تفاح عندهم، كميات هائلة من اشجار التفاح عندهم، وعندهم اشجار العرموت او الكمثرى اسمها، وهمين عندهم أشجار الإعجاز اللي يكون لونها أصفر أو أحمر، أكو هاي النوعيات. وهمين حبيت أشارككم هنا بهذا الفيديو أشوف لكم الحيوانات البرية اللي تعيش هنا، مثل الأرنب والسنجاب، أكو حيوانات برية والقنفذ، يعني أكو أنواع همينة تعيش هنا، إضافة إن أنواع الطيور اللي موجودة هنا وأنواع السمك. وبهذا الفيديو صورت لكم شوية من هذا الطبيعة الحلوة اللي رب العالمين خالقها إلنا، وبنفس الوقت حبيت أشارككم بقصة أنا سمعتها، حبيت أشارككم بيها. وأنا طبعا طبيعتي أحب القصص كلش هواية، أحب أسمعها وبنفس الوقت أحب أحكيها، فإن شاء الله يا رب تعجبكم هاي القصة ويكون الفيديو حلو وممتع، وبنفس الوقت نستفاد من عدها وناخذ دروس من هاي القصة. طبعا الأحداث حقيقية، صارت البنية بريطانية تعيش ببريطانيا، يعني القصة حقيقية. وتدرون إنه كل قصة إلها عبرة الواحد يستفاد من عدها، لأن الحياة بالنسبة لنا كلنا قصص، كل واحد عنده قصة خاصة إله، واحنا كبشر راح نستفاد من قصص بعضنا حتى ما نعيدها الغلط اللي سواها غيرنا. وهسه خلي ما أطول عليكم، خلينا نشوف شنو هي هاي القصة. هاي القصة طبعا يحكي على بنية اسمها جين، بنية بريطانية شابة، وهي إنسانة كلش حبابة ومرحة، وعدها روحها كلش يعني حبابة، يعني روحها تنحب. بس العيب اللي موجود بيها يعني ماكو إنسان كامل، الكمال لله، إنه هاي البنت وزنها زايد، ولهذا يعني كل إنسان عنده عيب أكيد، ماكو إنسان يكون تمام كل شي بيه مضبوط. المهم هاي البنت فد يوم شافت فد واحد شاب تعرفت عليه، وهذا الشاب من شافته هي طبعا حبته من أول نظرة، يعني الحب كان من طرف واحد، من طرفها هي جين. وما أنسى أقول لكم إنه وزنها خلال هاي الفترة بداية تعارفها بهذا الولد كان يزيد عن 92 كيلوغرام. واستمرت هاي الصداقة وقامت تتطور يوم بعد يوم، لأن كانوا يلتقون، ويعني هي قامت تعجب الولد همينة، قام ينعجب بيها شوي شوية، واتطورت وصارت وتحولت إلى حب بيناتهم. قام الولد همينة يحبها ويبادلها المشاعر. وراها الولد قام خطبها، وصارت خطوبة بيناتهم، وصار بالنسبة إلها هذا الولد كل شي بحياتها. طبعا كانت هي جين تحبه هواية بدرجة الجنون، تعلقت بيه بشكل غير طبيعي، وكانت البنت هواية فرحانة بخطوبتها، طايرة من الفرح. وصاروا اثنيناتهم يستعدون للعرس، وكانت هي تستعد وتحضر نفسها لأن حفلة الزواج مالهم صارت قريبة، اتفقوا عليها. بس اللي صار إنه هي كانت خلال هاي الفترة جين من النوع اللي تحب تاكل من هاي الوجبات السريعة، وطبعا الوجبات السريعة شو تسوي؟ تزيد الوزن. هي كانت تاكل وما تهتم ويزداد وزنها، تاكل وما تهتم. والولد كان عادي، يعني شاب وزنه مثالي مو مثلها،
بس هي كان عندها زيادة بالوزن وزاد بالزايد الوزن خلال هاي الفترة إلى أن صار تقريبا فوق 100. من صار هيجي قام الولد يعايرها ويعيب عليها ويضحك عليها ويقشمر عليها، بس هي ما كانت تهتم، كانت تحبه هواية وما كانت تريد تخسر الولد، فكانت عادي ماخذتها الشغلة. يعني هو إيش قد يعايرها وإيش قد يقشمر عليها هي ما تهتم، تتحمل إهاناته وانتقاداته إلها وعايشة ماخذة الشغلة بشكل عادي. بس إجا فد يوم هذا الولد الشاب قال لها أنا أريد أفسخ خطوبتي، قررت خلاص بعد ما أريد أستمر وياك. هي هنا انصدمت هواية لأن ما باقي شي على العرس، فقامت تترجاه حتى لا يعوفها وتتوسل بيه حتى لا يعوفها، بس هو قال لا خلاص أنا أخذت قراري بعد ما ريدت، عافها وراح تركها وراح. وهنا هي صارت هواية حزينة وكئيبة لأن كانت هي هواية متعلقة بهذا الولد، فظلت حزينة وتبكي وقامت تطلع قهرها من شنو؟ من الأكل. رجعت تاكل بالزايد، يعني ظلت بالبيت وما تطلع برا، كآبة، قامت صارت كئيبة وحزينة، تحست إنه حياتها خلص انتهى، هاي يعني خلصت هنا كان حياتها وانتهت. وظلت تاكل وتاكل وما تهتم والوزن يصعد إلى أن صار وزنها فوق 112 كيلوغرام. هنا جين حست بغلطها وعرفت بأن هي اللي تسويه جاي تضر بيها نفسها، وأنه هذاك خطيبها راح شاف حياته ومستمتعة بحياته وهي باقية ظلة كئيبة وحابسة نفسها وتاكل وتأذي نفسها، فقررت هنا تنتقم من خطيبها بس على طريقتها، فاتخذت قرار أنه تنزل وزنها. وهنا قامت شاركت بالصالات الرياضية وصارت تروح الجيم وتسوي تدريبات كلش قاسية، وظلت يعني تحاول، وهمينا شنو سوت؟ خلت لنفسها نظام غذائي صحي. النظام الغذائي الصحي يعني هي تاكل ما تحرم نفسها بس تعرف شنو تاكل، لأن ما يصير احنا نترك الأكل نهائيا، إذا تركناها صح راح ينزل وزننا بسرعة بس راح يرجع بسرعة، لأن إذا ناكل أي شي بسيط راح يقوم وزننا يزداد. فعالمود هذا واحد إذا يريد يسوي ضعف نفسه لازم يمشي على نظام غذائي، مو يترك الأكل نهائي. وهي بالفعل سوت هاي الطريقة وكانت ناجحة، ولأن هي حطت ببالها تنزل وزنها فكان هذا الهدف الأول إلها، بأن تنزل وزنها وتوصل للوزن المثالي اللي هي تريده. وبنفس الوقت كان عندها طموحات ثانية تريد تحققها، وخاصة هي اتعلمت درس من هاي التجربة القاسية اللي عاشتها. وبعد 2 من هاي التدريبات القاسية والأكل الصحي نزل وزنها من 112 إلى 59 كيلوغرام. وهنا طبعا ما وقفت من أحلامها وطموحاتها، قامت وقدمت على مسابقة ملكة الجمال، فظلت تشارك بيه. قدمت أول سنة ما طلع لها، ما طلعت هي الأولى، السنة الثانية همينة ما طلعت، بس هي ما أيست طبعا، ظلت تقدم على هاي الشغلة لأن هي حاطة بدماغها فد هدف وتريد توصلنا. فآخر شي 3 سنة قدمت، طلعت هي ملكة جمال البريطانيا لعام 2020، فازت بهذا اللقب. وخلال هاي الفترة اتعرفت على شاب همين حبها وحبوا بعض وتزوجوا، وهسه هي متزوجة وسعيدة بزواجها وفازت بلقب 2020 ملكة جمال بريطانيا. وحصلت كل هذا ورا ما تعرضت لهاي التجربة. هيجي مواقف شديدة لازم يقوي إرادتنا وعزيمتنا، كل ما نتعرض لها ما نبقى بمكاننا، إذا وقعنا لازم نقوم، مجبورين طبعا أول شي، والشي الثاني لأن إذا إشقد ما بقينا ما راح نستفاد بنفس مكاننا، فإحنا لازم نقوم ونستمر والحياة تستمر، ولازم يصير عندنا إيمان بالله أول شي وبعدين بنفسنا
وما ننتظر أحد يساعدنا، نساعد نفسنا. وإذا رجعنا للقصة راح نشوف إن جين تعرضت لعدة مواقف بموقف واحد. فمثلا موقف التنمر، كان الولد بس يتنمر عليها وعلى شكلها، وموقف الإحراج اللي تعرضت لها لأن هي كان باقي لها كم يوم على عرسها وقدام العالم الناس اللي عازمتهم وصديقاتها، فصارت بموقف محرج قدام المجتمع. وأكيد هاي التجربة القاسية علمتها شلون تفقد الثقة بالناس، خاصة بعد ما تركها خطيبها اللي هو كان أقرب الناس لقلبها، وانكسر وياها كل أحلامها، خاصة كان باقي أيام العرسها. أكيد مثل أي بنت كانت تحلم بيوم العرس، وتحلم همينة شلون راح تكون عائلة وأطفال، فكل هذا انهدم بلحظة واحدة، هدم وراح تركها خطيبها. صح بالبداية كان واقع الصدمة شديد عليها، بس هي ما استسلمت، قدرت تقاوم وتقوم من جديد على حيلها، واستمرت إلى أن وصلت لهدفها. إن شاء الله يكون القصة عجبتكم، وإن شاء الله نعيدها هاي التجربة، وكل مرة نحكي لنا قصة حلوة هيجي نستمتع بيها وبنفس الوقت ناخذ لنا درس من عندها. أشكركم على المشاهدة والاستماع، ولا تنسوني بالشير واللايك والاشتراك، وأشوفكم على خير بالفيديو القادم. مع السلامة.